في عالم موازي، عالم مظلم، عالم شرير. كل حاجة ابتدت لما الحكومة اعلنت ان الميوتنز يجب حصرهم وعزلهم، ولو عايزين يكونوا جزء من امريكا لازم يندمجوا مع الشعب ويتجوزوا منه، واللي رافض ده هيتم منعه من الانجاب عن طريق تحديد النسل وقطع حاجات في اعضائهم تمنعهم من الخلفة مرة تانية. الميوتنز غضبوا من القرار ده، قرروا يواجهوا الحكومة، ابتدوا بمظاهرات سلمية حوالين الكونجرس الامريكي. وهنا بتيجي الكارثة، ضابط اهوج وغبي بيطلق الرصاص على واحد من المتظاهرين في لحظة من الخوف والفزع. الميوتنز بيغضبوا، المظاهرة السلمية بتتحول لشغب وبيبدأوا يعيثوا في البلاد الفساد. الشعب الامريكي بيشهد اللي بيحصل ده، الحكومة بتحرضه باستخدام وسائل الاعلام وبتقول على الميوتنز انهم مش بشر، حيوانات بشرية، الشر مزروع جواهم في حمضهم النووي. الشعب بيتغسل مخه، حتى اقوى الابطال بيبدأوا يشوفوا الميوتنز حيوانات واشرار. وهنا الحكومة بتستغل الفرصة، بتبدأ حملة مطاردة للقضاء على كل الميوتنز على وجه الكرة الارضية، حبسهم وقتلهم، تطهيرهم عرقيا، وارتكاب ابشع المجازر في حقهم لانهم ببساطة اقل من البشر. وهنا بيجي دور كابتن امريكا. كابتن امريكا دلوقتي في قيادة الافنجرز، بيقابل الميوتنز بقاله سنين، جواه غل وحقد، لسه متمسك بمبدأ الشرف لانه جندي، بس بيطيع الاوامر بشكل اعمى، وبيجمع فريق كل واحد فيهم جواه حقد وغل من الميوتنز وبيطلق عليهم الافنجرز. في احدى المعارك الافنجرز بيتقاتلوا مع الميوتنز بلا هوادة. بنتعرف على الفريق واحد واحد. الاول هو ايرون مان، عالم عبقري اخترع بدلة حديدية تعتبر الاولى والاقوى في عالم الاسلحة، ولكنه اثناء تطوير اختراعه واحد من الميوتنز بيقدر يخترق نظامه، بينشر فيروس مدمر في بدلته، فيروس بيفتك باعضائه الحيوية، بيلحم بدلته بجسمه وبيسيح جسمه عليها اكنهم واحد، وده زاد من حقد ايرون مان على الميوتنز. بنشوف واحد من الميوتنز بيقرب على ايرون مان، بيضحك وهو بيمتص الليزر بتاعه وعلى وشك قتله. وهنا بيجي هالك اللي بيسدد له لكمه قويه بتطيح بيه، بيمسك راس الميوتن وبيكسرها بايده ليقتله على الفور. هالك هو الاشد شرا وسفكا للدماء في الافنجرز، بيكرههم كراهيه عمياء، وده ليه سبب غريب. بروس بانر وهو بشري كان عالم طاقه، اخترع جهاز بيصدر اشعاع معين بيأثر في جسم الميوتنز وبيمنعهم من الخلفه، اعتقادا منه انه كده بيخلص العالم من شرهم لما يخليهم ينقرضوا. واحده من الميوتنز المتطوعين للتجربه بتترعب من الجهاز، بتفعل قدراتها لتفجر الجهاز اللي بيطلق اشعه كبيره من الجاما اللي بتقتحم جسد بروس وبتحوله لهالك. في ثوره غليانه غضبه بيشتد وبيقتل اعز صديق ليه وزمايله وخطيبته، ولما بيبدا يرجع لجسده البشري بيلاقي شظايا من اجساد الميوتنز اللي ماتوا اثناء الانفجار بتلتحم بجسده وبتشوهه. وهنا بروس بيدرك الحقيقة، انا مش عارف افسرها، في حاجة جوه اجسادهم بتخليهم شر مطلق، لازم نقتلهم، لازم نتخلص منهم قبل ما يلوثوا العالم بقذارتهم، سأنتقم منهم جميعا. بنرجع للمعركة، بنشوف جيسيكا درو بتغرز انيابها بداخل احدى الميوتنز لتقتله على الفور، بتنقض على واحد تاني لذبحه، ولكن سو ستورم بتتدخل، بتبعدها عن الضحية صارخة الناس دي محتاجين نسيطر عليها مش نقتلها. بتفعل كرة من الطاقة بتحتوي الافنجرز مصرحة لكابتن امريكا، كاب سيطر على فريقك لقد تمادوا بما فيه الكفاية. بتؤمر الميوتنز انهم يرجعوا زنزانتهم، ولكن واحد منهم بيثور وبيقول لها تبا لك ايتها الفاشية الحقيرة. بيتدخل هنا جوست رايدر بحصانه المشتعل، بيلف سلاسل حوالين رقبة الميوتن وبيبص في عينه صارخا انظر الي ايها الحقير، انظر الى خطاياك، اشهد غضبي. الميوتن بيبص في عينه في رعب، ولكنه بيضحك مرة واحدة وبيرد تبا لك ايها الوحش. بيفعل قدراته، بيحول جسده المرآة ليعكس هجوم جوست رايدر عليه. جوست رايدر بيرتعب، مش بيقدر يسيطر على قدراته، بيسبب انفجار ضخم ليموت مع المتحول اللي كان عايز يقتله. الانفجار بيصفي الميوتنز في المكان، وده بيقهر كابتن امريكا لانه مش سفاح، هو جندي ولا يقتل الا للضروره. بيرجعوا جميعا المقر، بيتقابلوا مع العقيد جون اللي بيندبهم لانهم فشلوا في مهمتهم. سو بتصرخ بحرقه ما كانش لازم نقتلهم، ما كانش لازم حد يموت، كان ممكن نوحد فريقنا اكتر. بروس بانر بيتجنن
فرقنا؟ قصدك زي ما كنتي بتعملي مع عائلتك الفانتاستيك فور، الخونة اللي باعوا جنسهم من اجل حثالة بشرية؟ سو بتتغاظ. كابتن امريكا هنا بيحكي لنا قصتها في عز الحرب ما بين البشر والميوتنز. الفانتاستيك فور جعلوا من مقرهم ملجأ امن للميوتنز الابرياء. مستر فانتاستيك وفريقه كانوا بيحاولوا يحموهم من الاذى ويهربوهم خارج البلاد. مستر فانتاستيك كان شايفهم زيه بشر يستحقوا الحياة، يستحقوا بريق من الامل في هذا العالم القاسي، ولكن بعض الميوتنز ساعتها كانوا بيمروا بصدمة من اهوال الحرب. موت ناس كتير عزيزة عليهم كان بيسبب لهم حزن وبيفقدوا السيطرة على قدراتهم اوقات كتير. سو شافت ان وجودهم خطر، اعتبرت انهم فعلا همجيين والعنف في دمهم. حاولت تقنع جوزها بتسليمهم ولكنه رفض. طلب منها تشوفهم بعيون من الشفقة، ولكن سو بتندفع، بتسلم عائلتها للحكومة على شرط ان محدش منهم يتأذي. بالفعل بيتم القبض على عائلتها والميوتنز اللي مخبيينهم، ومن ساعتها سو بتعمل لدى الحكومة لإثبات ولائها وتحرر عائلتها من الأسر. بنرجع للحاضر، بنشوف العقيد بيقول: مهمتكم التالية صعبة. تم الكشف عن مقر الميوتنز عن طريق إحدى الأقمار الصناعية بمعاونة واحد من الخونة. المشكلة مش في مقرهم، المشكلة في ماجنيتو. عشان يستعرض قوته رفع عشرات من المباني في الهواء تحت تهديد واضح وصريح: إما الحكومة تتراجع عن ذبح الميوتنز أو هيدك المباني دي في الأرض ويقتل آلاف البشر. يجب قتله فورا دون أن يلاحظ الهجوم قبل ان ينفذ التهديد. كابتن امريكا بيستلم الاوامر، بيتحرك هو وباقي الافنجرز لمقر الميوتنز. في مقدمتهم المتحول الخائن، بشري بقوه حيوانيه بيجري كالوحوش، مربوط فيه سلك كهربائي بيعذبه عشان يجبره على التحرك بسرعه، ده غير انهم قطعوا له لسانه عشان يشبه الكلب. بروس بيستمتع بتعذيبه، بيضغط على السلك الكهربائي المربوط بيه ليزيد من الطاقه الكهربائيه اللي بتتسلسل جوه جسده وبتجبره على الصراخ باعلى صوته. سو بتحاول تمنعه ولكنه بيجيب: لا يستحقون الرحمة هؤلاء الوحوش. بيوصلوا أخيرا للمقر. كابتن أمريكا بيصدر أوامره بقتل الميوتنز المقاتلين بس والقبض على الأبرياء. بروس بيتحول لهالك بأعين شيطانية منتفضا في جنون: سنقتلهم، سنقتل جميع الميوتنز. سو بتصرخ: لا مش جميعهم. هالك بيرد: بلى جميعهم. بيزود من قوة الطاقة الكهربائية للميوتن المربوط بيها اللي بيعيط من الألم وهو بيردد: أرجوك توقف، حرروني كما وعدتم. ولكن هالك بيشدوا عليه ومرة واحدة بيسقف على دماغه ليهشم رأسه بالكامل ويقتله على الفور. كابتن أمريكا بيتكسر، بيبص على الأرض هو وفريقه في حالة من الأسى والحزن وسط فزع سو ستورم. في الوقت ده في نيويورك، سبايدر مان بيهاجم مجموعة من المدرعات الآلية، مدرعات صنعها ايرون مان للحكومة للقبض على المتحولين. بيستخدم شباكه وبيلحم مدرعتين في بعض لينفجروا على الفور. بيرجع بسرعة للمنزل لمراته ماري جين، بيحضنها وبيبوسها قائلا: ها يا حبيبتي، جاهزة؟ لازم نرحل من هنا فورا. ماري جين بترد: قلت لك مش هسيبك يا بيتر، احنا مع بعض على الحلوة والمرة، يا نعيش سوا كعائلة لنرحل سويا. بيتر بيبدأ في البكاء، بيوطي على جسد مراته ماري جين لنكتشف انها حامل. بيبص لها وبيقول: حبيبتي، فات الاوان على الكلام ده. انت عارفة ان من ساعة ما اقسمت اني مش هأذي الميوتنز، الحكومة اعتبرتني واحد منهم، اطلقوا عليا كلابهم، طاردوني، ولو عرفوا بس انك مراتي هيقتلوكي وهيقتلوا الجنين اللي في بطنك خوفا من بنتي تكبر وتبقى زيي. احنا لازم نحميها، لازم تبعدي عني، ده الحل الوحيد لضمان سلامتكم. اثناء الكلام بيظهر بريق ساطع من الشباك، صوت احدى المدرعات بيصرخ: سبايدر مان، اخيرا وجدناك، استسلم الآن وإلا سنقتلك، أنت حر تتخذ قرارك. سبايدر مان بيصرخ لمراته بالهروب. فجأة بتنطلق قذيفة حارقة بتدمر الشباك. سبايدر مان بيخرج، بيواجه جيش من المدرعات وحيدا على أمل إنه يشتري وقت. بيقاتلهم بأقصى قوته، ولكنه في النهاية بيتم إخضاعه بشكل كامل. ومع ذلك ما زال سعيد، على وشه ابتسامة إنه قدر يحمي مراته وبنته. ربما سيلتقي بهم في زمن آخر، زمن لم يكن فيه البشر شياطين. ماري جين في الوقت ده بتروح للمطار، في أول مكان هي وبيتر باسوا بعض فيه واعترفوا بحبهم. بتقرا جواب سايبه لها وعلى وشها ابتسامة وهي بتقول بصوت خافت: ألقاك قريبا يا حبيبي. في الوقت ده الافنجرز بيقتحموا مقر الميوتنز. جيسيكا درو بتذبح حارس البوابة بمنتهى السرعة. كابتن امريكا
بيقتحم المكان، بيشهر رشاشه، بيقدر يوصل للداخل. هنا بيبدأ في إطلاق الرصاص بشكل عشوائي بدون ذرة رحمة. سو بتصرخ يتوقف، ولكنه بيقتل واحد من الميوتنز الأبرياء مصرحا: نحن جنود في حالة حرب، يجب ألا نتهاون، اطلقوا رصاصاتكم بنية القتل. باقي الميوتنز بيظهروا، المعركة بتبدأ، الطرفين بيلتحموا، الميوتنز بيتساقطوا واحد ورا التاني. كابتن أمريكا مستغل عدم خبرتهم في القتال، عدم تنظيمهم، بيسقطهم كقطع الشطرنج، بيوجه أوامره للباقي بقتلهم جميعا. سو بتحاول تمنعه ولكنها مش قادرة، بيتوجه ببطء للداخل، ديرو بيحميه من الرصاص، عيونه مليئة بالحقد، برغبة مستميتة لإنهاء القتال. بيلاقي ميستيك واقفة قدامه بتصرخ له: انتظر، توقف. كابتن أمريكا بيندفع، مش بيشوف قدامه، بيفتكرها عايزة تقتله، بيطلق عليها الرصاص دون رحمة وهو بيصرخ في ألم. هنا سو بتندفع عليه، بتصرخ بأعلى صوتها: لا، انظر انظر، لقد كانت تحميهم. بيبص كابتن أمريكا قدامه في صدمة، مشاعر الرعب واليأس بتنمو جواه، إحساسه بالعار بيؤلمه. بيلاقي ميستيك مرمية على الأرض غارقة في دمائها، وراها مجموعة من الأطفال الميوتنز في حالة انهيار، بيعيطوا بحرقة وخايفين. كابتن أمريكا بيضطرب، بيقول بصوت مكسور: بس احنا جنود، دي كانت الأوامر. ميستيك بترد عليه في لحظاتها الأخيرة: ودول أطفال، احنا بشر زيكم، احنا مش وحوش. البنت اللي ورايا دي عندها 11 سنة، بتحب الرسم جدا، اي حاجة بترسمها بتتجسد على ارض الواقع، عمرها ما رسمت حاجة سيئة، في ايديها تقتلكوا كلكوا، بس مش هتعملها لانها ابرأ واطهر من انها تأذي حد. ممكن تقولي ايه اللي هيحصل بعد ما تقبضوا علينا؟ يعني مين التهديد الجاي؟ لو امريكا اعتبرت دولة تانية شياطين، هل هتقتلوهم؟ لو عالم عبقري حب يخترع حاجة مش عايزينه يخترعها، هل هتصفوه؟ لو واحد منتمي لدين او فكر سياسي هيتحول لشر في نظركم؟ حيوانات بشرية برضو؟ سلسال الدم هيتوقف امتى؟ ومين العدو اللي هتخترعوه بعدنا ايها القائد؟ بتلفظ ميستيك انفاسها الاخيرة. كابتن امريكا بيصمت كليا، عينيه في الارض، يأسه بيتحول لغضب، بيجز على اسنانه مصرحا: لقد تم خداعنا، لقد كنت أغبى مما أتصور، لقد استغلوا ولائي للوطن وأجبروني على قتل ما لا ذنب لهم، لن أفعلها مرة أخرى. هنا على عكس المتوقع بدلة ايرون مان بتتفاعل لوحدها، بروتوكول الهجوم بيتم تشغيله، ايرون مان مش عارف يسيطر على بدلته، بيوجه سلاحه للأطفال هيقتلهم. كابتن أمريكا بيصرخ يتوقف ولكنه مش قادر. ايرون مان بيقول بفزع: كاب، افعلها، احميهم، انقذهم مني. هنا كابتن امريكا بيحمل مسدسه وبيوجهه على مؤخرة رأس ايرون مان والدموع في عينيه ليطلق الرصاص ويقتله على الفور. بيشيل ايده المعدنية في حالة من الرثاء، بيأمر فريقه بالتوقف ومساعدة الأطفال، بيحس بالخذلان والعار، بيتصل بالقائد وبيقول له انه منسحب، مش عايز يكون ليه دخل تاني باللي بيحصل. القائد بيجيبه: وفر خطابك لنفسك أيها الخائن، كنت أعلم أنك ستتردد، أنك ستخاف، لا يهم الآن، جميعكم في عداد الموتى. بنشوف القائد بجانب هالك أمام مقر الميوتنز، هالك مربوط في ظهره قنبلة هيدروجينية بمؤقت تنازلي على وشك إبادة الميوتنز والأفنجرز عن بقرة أبيهم. القائد بيأمر هالك بالتوجه للمبنى لتفجيره، هالك بيصرخ: لا مزيد من الميوتنز. كابتن أمريكا بيشوف هالك متوجه نحوهم بكامل غضبه، بيأمر فريقه بالتحرك فورا، بيطلب مما تبقى من الميوتنز بالهروب قائلا: أنا عارف إن ماليش حق أطلب منكم المساعدة أو أصدر أوامر، إحنا هنواجه هالك لوحدنا، بس لو عدى مننا حاولوا توقفوه على ما الأطفال يهربوا، أو اهربوا إن شئتم، لا حرج عليكم. بينطلق كابتن أمريكا بمنتهى السرعة على هالك، بيلتحم بيه، بيرمي عليه ديرو، ولكن هالك بيسدد له لكمة قوية بتعترضها الطاقة المنفجرة من سو ستورم اللي بتدفع الكل بعيد عنها، بتكون حواليها كرة من الطاقة لمجابهة هالك، ولكن هالك بيشتد غضبه، بينزل بمنتهى القوة بقبضته على كرة سو اللي بتسبب لها ألم جسدي مش قادرة تتحمله. كل ده وباقي الفريق ملقيين على الأرض بعد أن خارت قواهم. كابتن أمريكا بيقول بصوت خافت: يد توني،
استخدموها. هالك بينزل بمنتهى الغضب على سو ستورم قائلا مثيرة للشفقة، ضعيفة، حثالة. لكمة ورا التانية، سو بتحاول تتحمل لكماته، قوتها بتروح، وفجأة مرة واحدة هالك بينزل عليها بلكمة أخيرة بتحطم درع سو بالكامل وبيغرزها على الأرض بمنتهى القوة ليسبب انفجار ضخم. بيمسكها من رقبتها وبيرفعها للسماء، بيضغط عليها بقوة عشان يكسر رقبتها صارخا جميعكم أيها الخونة ستقتلون مع من تحبونهم، لا تستحقون اسم البشر. هنا بحركة خاطفة بتنقض عليه جيسيكا درو، بتستخدم أسلحتها الحادة، بتقطع ذراعه اللي ماسك بيه رقبة سو، بتنط على ظهره وفي ايدها التانية ايد ايرون مان المعدنية، بتفعل الايد اللي بتصدر طاقة كهربائية بتتخلل للقنبلة اللي وراه وبتسبب انفجار ضخم. ضوء ساطع بيبيد كل حاجة عن بقرة أبيها، ومع اختفاء الضوء بيظهر جسد هالك المتفحم بالكامل، وبجانبه جيسيكا درو اللي جسمها تحول لرماد من قوة النيران. كابتن امريكا بيزحف على الارض، بيتجه لسو، بيحاول ينقذها، ولكنها للاسف بتلفظ انفاسها الاخيرة بين اذرعه، بيعيط عليها. وهنا بتظهر فجأة وراه روج اللي بتقوله لا وقت للبكاء الآن. بيظهر معاها مجموعة من المتحولين اللي بيحاولوا يخرجوا الموجودين لملاذ آمن، بينتقلوا جميعا لمقر آخر للمتحولين في مكان مجهول. كابتن أمريكا وما تبقى من فريقه بيتعالجوا. روج بتقرب من الشباك أمام أرض شاسعة مدمرة بالكامل وبتقول لقد كنت على خطأ، نحن لا نحتاج لجنود، نحن نحتاج لأبطال، ولتبدأ المقاومة. وتنتهي القصة على كده يا اخوانا. قول لي رأيك في الكومنتات، وكالعادة ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، فولو سريع على الانستا لو عجبك الفيديو وحابب المحتوى. وبس كده، بيس.